السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته البنات المبتدئات. اليوم غادي نشارك معكم هذا الكاطو يجي بنين بزاف، كاطو بالسميد الرقيق هذا نوريه لكم. شوفوا تاع المبسس يجي كاع رقيق رقيق، نديرو به الكاطو يجي شباب ويجي بنين وساهل. نبداو على بركة الله. عندنا حبة تاع البيض، بسم الله، نزيدو معاه كاس سكر ناقص صبع هكا، نديرو la vanille اللي عندكم، نخلطو بسم الله. يجي بنين هاد الكاطو، ما يجيش حلو بزاف. نزيدو معاه نص كاس زيت، نص كاس زيت، نخلطو. نزيدو نص كاس حليب، نص كاس تاع الحليب، نخلطو. نزيدو معاه قوطي تاع الياغورت فاني، نزيدو مغرف صغيرة تاع خمارة نتاع الخبز، مغرف صغيرة نتاع الخماره نتاع الخبز. نحركو مليح، نخلطو. نزيدو قشور تاع الليم شوفوا يعطينا نكهة شابه. عندنا نص كاس فرينه، شوفوا عندنا نص كاس فرينه، نزيدوه في هذا الخليط هكا، ندخلوا هاد الفرينة مليح. اذا بعد ما خلطنا مليح، عندنا هنايا كاس ناقص صبع تاع noix de coco، نتاع noix de coco، ندخلو مليح. الحاجة اللي نديروها نخلطوها. هنايا غادي نضيف 3 تاع الكيسان تاع السميد، ما يكونوش معمرين الكيسان. بسم الله، نديرو الكاس الاول، شوفوا ما يكونوش معمرين. نديرو الكاس الاول، نديرو الزاوج، نديرو الثالث، شوفوا. ونزيدو باكية تاع الخماره كامل، نديروها هنايا. ندخلو يدينا، وما نساوش القرصه تاع الملح. ندخلو يدينا، شوفوا كيفاش نخلطو مليح هاد العجينة، تجينا شوية ماشي جارية بزاف وماشي قاصحة. خلطو مليح. هكا. شوفوا العجينة كيف صبحت. نخليوها ترتاح ربع ساعة حتى يشرب لنا السميد ونرجع لكم. اذا هي العجينة نشفت شوية. هنايا باش نكوروها نديروها في هذا الخليط. عندي هنايا نص كاس تاع السميد، نص كاس تاع السميد نزيدو معاه جوج مغارف كبار نتاع noix de coco، ونخلطو هكا هاد الخليط هكا مليح. يجي شباب هاد الكاطو، سيوه البنات. نزيدو واحد نص مغرف نتاع noix de coco. شوفوا هنايا خلطوا سميد مع noix de coco. هنايا نبداو بسم الله. ناخدو كيما تبغيوه، تبغيوه كبير بزاف ولا تبغيوه صغير ولا الكاطو نتوما. شوفوا نديرو كره، نديروها هنايا، ندخلوها مليح في هذا السميد، نحاولوا هكا نعطيوها الشكل كره، نحطوها هنا هكا شوية، نبسطوها غير شوية. اذا نزيدو واحدة اخرى هنا. اللي بغي يوزن، انا بلا ميزان، عيني هي ميزاني. شوفوا نكوروها هكا، نبسطوها غير شوية هكا ونحطوها. اذا العملية سهلة، غادي نكمل ونديروه يطيب. هذا هو الكاطو اللي درناه مع بعض. شوفوا البنات كيفاش جا ما شاء الله، وفي البنه. وشوفوا يجي طري، يجي طري بزاف. شوفوا يجي طري بزاف. شوفوا كيفاش جا من الداخل، واحد الريحة ما نقول لكمش. سيوه البنات، ان شاء الله يا ربي تنجحوا فيه ان شاء الله. هذا هو الكاطو تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يعجبكم، ومع السلامة.